ضيعنا 2 points اليوم. طبعا analyse générale، ضيعنا 2 points اليوم، on mérite largement باش نربحوا الماتش. ونتصور ماهوش l'avis نتاعي انا، معناها نتصور اي واحد تفرج في الماتش اليوم، on mérite largement باش نعملوا 3 points. malheureusement كي تلعب ديربي ما يجيوكش 10 occasion ات، يجيوك زوز، ثلاثة، أربعة، خمسة. جاو les occasions هذوما، ما حطيناش كرة في الشبكة. on n'a pas été mis en difficulté، معناها l'adversaire ما pratiquement ما خلق حتى فرصة. deuxième mi-temps ما فما، ما نذكرش فما des occasions l'adversaire. احنا بينالتي، كرة نتاع الشماخي، كرة شهاب بالراس، كرة نتاع نادر الغندري، أربع خمسة occasion ات لازم نحط واحدة في الشبكة. الديربي يتربح، تحب تربح ماتش لازم تحط كرة، هذيك قانون الكرة. قانون الكرة شنو؟ 11 contre 11، واحد يحط كرة في الشبكة. à part كرة في الشبكة ما عملنا الباقي الكل لازم يتعمل. حضرنا الماتش نتاعنا مليح، le plan de jeu اللي حطيناه en place نجحنا فيه حسب رايي انا، معناها sur le plan tactique. خسارة كبيرة. مانيش باش نقول شكون le désigné tireur، mais شهاب ماهوش désigné tireur، حب يتحمل مسؤوليات وهز الكرة ضيع penalty. ça peut arriver في الكرة، ça peut arriver باش واحد يضيع بينالتي، ما هو mais pas désigné tireur، ماهوش premier tireur. donc le premier tireur موجود في ال terrain، كان يشوط كي هز هو الكرة، صاحبه ما حبش ينحيها له، خليه يشوط. j'ai pas décidé، جاوبتك عليها. انا j'ai désigné premier tireur، مش ماهوش premier tireur. وتصير في العالم الكل، ملاعب هذا الكورة حاب يشوط بينالتي، mais ça n'a rien à voir مع discipline. في العالم الكل تصير، فما اوقات ال tireur الاولاني ما باش يشوط بينالتي، ما يحسش روحه، يخليها للثاني. هو ماهوش désigné premier tireur، حب يتحمل مسؤولية، يفك له صاحبه. كان فكر تعرف على بينالتي وقتها فما مشكل نتاع discipline. ما يتنساش كي شاف هذا الكورة حب يتحمل مسؤوليته وخليه.